والله العظيم صايرة دايرة، نص الصف طايح دور ثاني، وبيوم امتحان الدور الثاني يجيني بس طالب واحد. يا ربي صدق كذب. الو، هلا عيني، هلا مرحبا، هلا بفرقد، شو اخبارك حبيبي؟ شو فرقد وين؟ حبيبي انا مدير المدرسة مالته، وين فرقد؟ ابنك عنده امتحان دور ثاني، انتم تدرون لو ما تدرون؟ لا لا ضميرك، لا وانه بتدرون. حبيبي الله يخليك قاعدة من النوم، شنو نايم؟ قاعدة من النوم عنده امتحان. يلا الله يخليك ولو ازعجك يعني انا اسف، اسف جدا يعني، بس خليه يجي بس نص ساعة، بس حضور على الاقل. هلا بيك، مع السلامة، اسفين والله اسف ازعجتك. هلا يا يمه. استاذ هذا جبته. رايح الحمام، رايح للامتحان. دخلت عليهم للبيت وقعدت من النوم وجبته. شو القصة؟ شو القصة؟ امه تقول لي شو القصة؟ ايش دعوة؟ صدق كذب، امتحنوه العصر خليه يكمل نومته. من هاي؟ ايش كيفك ويا الطفل؟ نام نام حبيبي، نام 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 والله. لا النوم جاي يكمل نومته هنا. يلا مو المهم يكمل بالدرس، المهم يكمل نومته. الله حبيبي عيني يا ابو صباح، شلونك؟ شو اخبارك حبيبي؟ صباح وين؟ لا لا بضميرك، طالع سفره. انت تدري عنده امتحان دور ثاني لو ما تدري؟ تدري؟ ما تدري. الله الله عليك، الله عليك من ولي امر. لا شنو نمتحنه باكر؟ شنو فارغين له؟ احنا فارغين له بابا، هذا امتحان الوزارة محددته، شنو نمتحنه باكر؟ الله يخليك، الله يخليك، خابر له خليجي ولو اسفين يعني راح نقطع عليه السفرة يعني. اذا ما نسوي إيه الله يخليك. انا طبعا انا ما حنسالك هذا الفضل، يشرف استاذ، يشرف استاذ صباح باي وقت. هلا بيك، يا مرحبا يا مرحبا. هلا ايش جيت تباوع؟ شو تباوع؟ تغش منه؟ شو تغش منه؟ هو نايم، شو تغش؟ الشواخير. هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا استاذ شنو؟ هذا قضيته بالسوق، رايح يتسوق واصلا ما يدري عنده امتحان. ما يدري، يقول عندنا خطار واهلي دزوني على مود اتسوق. تفضل تفضل. ان شاء الله ان شاء الله الامتحان ما يتاخر ان شاء الله. وداعتك وداعتك الخطار يتغدون بوقتهم والله، اسفين يعني ان شاء الله. قلموا الباميه بين ما نحضر لك قلم. لا لا انه بنام بابا نام. صدق كذب، ايش جاي يصير بينا؟ طبعا اذا الوزارة رافعه شعار لا للرسوب، يلا المهم الطالب ينجح. يلا يابا انا ما كاتني الا اكو واحدة خابر لها استوى، خابر لها قل لها يابا ابنك وين؟ ابنك وين؟ يقول لي ها ليش اكو وانت منو؟ هلا وعيني، هلا مرحبا، هلا مهند، هلا بيك. خابر لي صار لي ساعتين الله يخليك. مهند وين؟ باو عليك شوي. مهند وين؟ صباح وين؟ وين؟ فلان فرقد وين؟ اسال عن معتقلين مو عن طلاب. عيني عيني مهند وين؟ لا لا بضميرك، لا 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 ما اصدق. شنو ايش فيك سلامات؟ تقول لي سد التليفون، ثاني مكالمة من ابو التوصيل. تحكي صدق؟ عيني الله يخلي، الله يسلمك ان شاء الله. يا مع السلامة مع السلامة. لا لا خليك بالتوصيل، شيل الامتحان. هلا بيك، مع السلامة. هلا هلا باوع، ذولا طلابنا المبجلين. والله ما نعرف شلون نتصرف، والله ما اعرف شو اسوي. انه بقى كم فاتح حلقة، فاتح حلقة. باوع له جاي يتمغط. انه باعش لابسين، اد رايحين للساحل لو قاعة امتحان. وليدي روح روح اصحى اصحى اصحى، اقعد اقعد. لا لا خلي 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 بالتربايه الثالثة، مو الرحلة الثالثة. اي التربايه يمك يمك يمك. عين الله ما شاء الله، باع باع لهم وش حالاتهم وشلون مرتبين. عين ان شاء الله هسه بس بين ما ندبر لكم اقلام على موت. لا يا اقلام، خلينا ندبر لكم قمصان اول مرة وبعدين ندبر لكم اقلام. يابا يمه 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 يمه، روح امتحن، روح روح. من هذا؟ من هذا؟ ولك شلون عندك امتحان دور ثاني وما تروح الامتحان؟ بارك الله فيك. اي اساتذة تعذرونا تعذرونا، طبعا ما درينا على تليفونكم، درينا اكو امتحان دور ثاني. اسفين اسفين. الله يحفظك الله يحفظك. واخيرا ولي امر مهتم. لا لا انت لاحظ احنا فرحانين بس لانك واحد يدري، عادي اذا ما دارس عادي عادي. انا اشكرك سعد. اولا البركة بيكم، الله يخليك. ثانيا هو راح ينجح بالحالتين، اكيد راح تعلموهم وتنجحوهم. شنو حبيبي احنا هم نبلغكم بالامتحان وهم نعلمهم على مود ينجحون. شو القصة؟ استاذ تعلمونهم حتى ينجحون. بس غلط. لا صح. لا قصده غلط يعلموهم اصلا. استاذ اخوي نجح كان بها، ما نجح اقلب الدنيا على روسكم. ها شوف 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 شلون تعبان. لا حبيبي تقدر تتوكل على الله. راح خابر عمامه من ساعة واشوف النتيجة. دير بالك اودعناكم. شو يحكي؟ عفوا عفوا، هذول اعرفهم هو وعائلته فالناس ابد ما يعرفون مالت الله ابد. لا المصيبة يقول النتيجة بعد ساعة، ادري مسوي له تحليل ادرار، غير امتحان يطلع ورا اسبوع ما ادري ايش قد. لا بس هو ما شاء الله ملبس ابنه ما شاء الله. ملبس أهم. باوع باوع ما شاء الله، عبالك حضانة مو مدرسه، والله العظيم حضانة. اقول لك سوي لهم مميات، خاف يقعدون جوعانين والله خطيه. اي والله كاتلهم الجوع. يلا. يرادون. يلا يلا، تفضل، اجينا، ايش رايدين؟ خبصتونا من الصباح. هلا عيني، هلا مرحبا. لا هلا ولا مرحبا، ايش بيكم؟ ايش رايدين؟ شنو ايش بيك؟ غير ابنك عنده امتحان. وهاي شنو يمه؟ يومية الامتحانات مالتكم؟ يقول لي ابنك خليه يدرس على مود يمتحن مرة واحده، مو كل يوم يعيد امتحان. خو انتم من يومكم فضوها ونجحوا الولد كلهم. لا لا لا، لا تتشرط. لا حقها عمي حقها، انت شايف دول ما لهم علاقة ولا ما يدرون ولا خابرهم ما يعرفون هذا، خلي بينهم يرسب، كلهم يطلعون مظاهره ونناشد الوزير باسم الانسانية انه ينجح اولادنا ويعطيهم 800 درجه على السعي وما ادري شو يسوي، حقهم، والوزارة تعطي دور ثاني ودور ثالث ودور عشر ودور 100 تنطيهم. والله صدق، واني على ويش متعبة نفسي ومقعده ابني من الصبح؟ والله اني هم ما ادري شلون. يمه روح كمل نومتك. شنو؟ والامتحان؟ يا امتحان يمه، عود نجيكم على الدور الثالث، اودعناكم. دور ثالث صديق باع باع باع. لا انا ما قاهرني الا هذا. ايش بيه؟ صار له ساعتين يكتب واحنا حتى بعدنا ما موزعين الاسئلة. انت شلون تروح الدور ثاني؟